وخفيفه. الواحد ملي كيكون بعد مرات ما فيه ما يطيب العشاء كيبغي شي حاجة خفيفة بنينه. هنا عندنا غادي نصايبو شوربة ديال les champignons، كتجي بنينه بلا لحم بلا والو. هنا عندنا champignons طري، غادي نحتاجو شوية زبدة وبصله. غادي ناخذ الشامبينيون ديالنا، كاين طريقه ساهله بلا ما تغسليه، تيبقى يتملمص و تيجي صعيب شوية في التنقية. هنا كناخذ غير الموس وكنبقى نشد هذوك الشنيتفات اللي كيكونوا طالعين من الجنب ديالهم من التحت وكنجرهم هكذا، كيجيني الشامبينيون كيتنقى وكيكون ساهل عليا التنقية ديالو. هنا من بعد ما غادي نكمل التنقية ديال الشامبينيون كنحيدو حتى داك الشتر ديالو اللي كيكون مغروس في الارض، ما كنحيدوش كامل، انا كنخليه كيجي بنين. كنحيد غير داك اللي كيكون في التراب، كتكون فيه شوية ديال التراب، كنحيد منه واحد la partie من التحت وكنخليها هكا. من بعد غادي ندوزو باش نقطعو الشامبينيون ديالنا. شوف تقطع عشوائي، ما حيت ما غاديش عادي غادي تكون غير soupe، ما غاديش نديرو زعما باش يبان تقطع. قطعوه هكا على النص، قطعوهم هكا طريفات ما صغارين ما كبارين، moyen. حتى داك الجدير حتى هو كنقطعو ما كنرميش، حتى هو كيطيب كيجي زوين، كياخد لو حتى هو le goût ديال البصيله ومقادير اللي غادي نزيدو من بعد. من بعد ما قطعنا الشامبينيون ديالنا كناخدو فاش غادي طيبي la soupe. انا هنايا طيبت في الكوكوط، كانت عندي كاسخول الاخرى عامرة. تقدري ديري لك انت غادي طيبي غير une personne ولا deux personnes، طيبي في شي حاجة صغيرة. تاخدي الزبدة ديالك كديريها من بعد ما كتكون هذيك الكوكوط ولا الكاسخول ديالك سخنات، كتنزلي عليها الزبدة، كتقطعي بصله هكا مشنفه طويلة، كتخليها تصوطه، من بعد تخليها حتى كتذبل على خاطرها واحد شوية، كتعاود تجيبيها هكا في الكوكوط. هنايا غادي ندوز باش غادي نرافق هنايا la soupe. بغيت جنيوحات كيجيو بنان، هنايا غير مطيبه غير ليا. جنيوحات كيجيو غزالين. هنايا درت واحد المعلقة صغيرة ديال الهريسه، غادي نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال الموطارد. هنا من بعد طبعا ما كتغسليهم بالحامض والماء والخل والمليحه، وكتنقي دوك الريش الزائد اللي كيكون فيهم، كتفلحيهم. انا راه مفلحاهم تمايا واحد الطريبات باش تدخل فيهم العطريه مزيان، وكيشربوا ديك التوابل وكيجيو بنان. هما اصلا كيجيو بنان الجنيوحات، الحيمه ديالهم دغيا كطيب. هنايا خديت 3 الفصوص ديال الثومه، انا غادي نحكهم، تقدري تدكيهم مع القزبر، كل واحد الطريقة ديالو كيفاش كيدير. انا هنايا ما كنت مزروبه، باغا ندير عشاء ديال الزربه، ما باغاش نتعطل. شديتهم حكيتهم هكايا، درتهم على ديك المعلقة ديال الهريسه ومعلقة ديال الموطارد. غادي نزيد هنا مليحة، وغادي نزيد الابزار. الجنيوحات كيجيو خطيرين، غير جربوهم البنات، ولا كيجيو فنين بنين، كيتقرملوا في الفران كيجيو غزالين. الحال غادي ندخلهم في الفران. انا هنا درت هنا زدت القزبر حبوب، معلقه القزبر حبوب حتى هو كيزيد واحد اللذة. سكنجبير معلقه صغيرة، معلقه صغيرة ديال الخرقوم، هنا من بعد ما كملنا التوابل ديالنا غادي ندخلوها الفران. ديك الطاوه ديال هذاك ديال الكراتان درت انا عندي غير الصغير هنايا على حساب العشيوي ديالي. من بعد ما تقلت لينا البصله شوية غادي نضيفو هنايا شامبينيون اللي كنا قطعناه طريفات صغارين، غادي نخليو شوية مع البصيله. هنا غنحتاجو الفرماج الحمر، غادي نحكو في la soupe حتى هو غادي يعطي واحد le goût غزال، غادي نحكو فيها وشوية غادي نزوق به في الاخر. هنايا ما كنبغيش ندير كنور، درت غير طريفات هادو صغيورين، واحد نص ديال ضامه البنه ديال الدجاج، درت معاها شوية ديال المطايب غادي ندوب فيها ديك نص الكنوره باش غادي نديرها على ديك البصيله والشامبينيون. هنا غادي ناخذ واحد شوية ديال ال force رطب باش غادي ندوروها بحال الحريره. اللي عنده la crème ديال الطياب يزيد منها واحد جوج مغرفات. هنا غادي نشد داك ال force غادي نزيد عليه الماء بارد ماشي غليان باش ما يتجمعش ليا داك الطحين. بغيت نحصل على واحد بحال الحليب، الخليط بحال الحليب هو اللي غادي ندير به ندور به ديك la soupe ديالي. من بعد ما كنزيد واحد كاس ونص د الماء على ديك البصيله وشامبينيون ديالي، هنا غادي ندورها. voilà كتجي هكا، كتاخد ديك اللوين هكاك، كتجي غزاله هذه، كتجي خفيفة في العشاء وكتجي بنينه، هاتي ما تشبعوش منها. هنا كنت نسيت مليحة، غادي درت هنايا مليحة الضبابه درقت لي الكاميرا. صافي هنا غادي نخليها واحد شوية تبقبق. هنايا زدت عليها الابزار الفرماج. من بعد ما حكيته غادي ناخذ غير نص، ما غاديش ناخذ داك الفرماج كامل، درت غير نص ديالها والنص ديال هذاك الشيء اللي حكيت ما غاديش نديرو كامل، درت غير شوية في مع la soupe. هنايا كنوريكم la soupe كيف جات غزاله. داك النص الاخر غادي نخليه للتزيين. هنا غادي نجيو نبريزونطيو العشيوي ديالنا. خديت هاد les bols هادو ديال الزلايف بيضين، غادي نحط فيهم la soupe ديالي. voilà كتجي هائلة و le goût خفيف. هنا كنزوق بشوية ديال القزبر ومعدنوس، ما كانش عندي طري، كان عندي هذا في ال congélateur ماشي مشكل، جبتو زينت به. نبدا ناخذ داك الفرماج اللي كان بقالي هنايا غادي نحطو حتى هويا مع التزيين. وهنايا هنا الجنيوحات ديالي، شوف كي كيجيو، شوف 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 عرفتي كي كيجيو بنانين، واحد اللذة خطيرة. غادي نحط الجنيوحات ديالي مع la soupe، غادي نرافقهم ب la soupe، كيجيو هائلين ودغيا كيطيبوا. انا راه كنت شعلت عليهم الفوق والتحت، عشيوه ديال واحد ما فيه ما يطيب، دغيا كتزربي على هادشي وكتاخدي شي حاجة بنينه. الناس اللي مولفين اندومي انا كنت مبليه بها، كنعوضها بهادشي كيجيني بنين وساهل، دغيا كطيبيه الشوربة ما كتديش لك الوقت بزاف. وكذلك هاد الجنيوحات هادو هاي كتشرمليهم كتحطيهم في الفران، كتريكلي الفران وصافي، دغيا كيوجدوا كتلقايهم وجدوا معاك.